راديو باب جديد. فراس مرحبا بك. donc قبل كل شيء كان طمنا على صحتك خاطر شفناك ما كورتش اليوم. عايشك وبيك. والله عندي blessure قديمة déjà من الماتشات الاخرى نتاع ال phase d'aller، معناها ما نجمتش نرتاحها وقتها، تويكا فرصة في ال trêve هذيا واحد ال blessures الكل واحد يرتاح بالكدا باش من بعد يرجع ان شاء الله. donc على البنك كيفاش شفت الماتش؟ الماتش هذا ماتش معناها تابع ال préparation، عندنا برشا كيما تشوفوا فيها، عندنا beaucoup de jeunes، عندنا des recrutés جدد مازالوا ما عملوش l'intégration comme il faut في ال groupe. راديو باب جديد.